صباح الخير البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيه. المهم اليوم السبت، يلا فقنا فطرنا، ومهم عندي شوية د الروينه في الكوزينة، عندي شوية د المعينات ديال البارح وديال الفطور. والمهم قلت نشارك معكم هذا النهار هذا كما هو، نشاركو معكم. المهم كما هو اللي كاين راه غتشوفوه، الا درت شي حاجة مهم انتم دابا غتشوفوا معايا. البنات، ملي ساليت الروينه ديالي جيت دابا باش ندير الغدا. قلت اليوم ندير الكسكسو لحقاش البارح الجمعة ما درتش الكسكسو، ايوا قلت اليوم نديرو، قلت نشارك معكم. خلاص عارفه بلي راه كلشي تبارك الله المغربيات ديالنا كيعرفوا يديروا الكسكسو، ولكن ما فيها بس قلت نشارك معكم الكسكسو ديالي. المهم وتشوفوا الروتين ديالي ديال اليوم ديال السبت كي داير وشنو درت فيه وهذا. المهم هنا عندي الدجاج، درت الدجاج اللي غيكفيني وشوية ديال القزبور، غنقطع ليه البصله وندير ليه العطريه ديالو ونخليه نديرو يتقلى شوية يتشحر مزيان. عاد غنلوح عليه الخضرة ديالي ديال الطعام ديال الكسكسو، وغنخلي فقط القرعة الحمراء بوحدها اللي ما غاديش نلوح، كلشي غنلوحو من غير القرعة الحمراء هي اللي ما غاديش نلوح، ومطيشه خلاص ما غاديش نلوحها، وما كنديرهم في التوالي يعني في التفويره الثالثة. عاد غندير القرعة ديالي الحمراء ومطيشه. نقطع دابا البصله ديالي، نقطعها بحال هكا شرائح، يعني المهم كل واحد كيبغي يقطعها. وغندير شوية ديال الملحة وشوية ديال الخرقوم البلدي وشوية ديال السكنجبير وشوية ديال الابزار. هادشي اللي غندير. هانتوما نكب شوية ديال الزيت البلدية، انا كنخلط ما بين الزيت البلدية والزيت الرومية. شوية ديال الملحة، شوية ديال السكنجبير، شوية ديال الخرقوم، شوية ديال البزار. دابا غنديهم نمشي نديرهم باش يتقلاو ويتشحروا مزيان، عاد نلوح الخضرة ديالي. دابا غادي نلوح الخضرة ديالي اللي بقيت باش تشحر معاه شوية، عاد نضيف ليه الماء. دابا فاش تشحر ليا الخضرة ديالي وسميتو غادي نكب الماء. ها هو البنات دابا القدرة ديالنا هي بدات كتغلى، غنمشيو دابا نوجدو الكسكسو. ها هو الكسكسو اللي خديت انا، خديت المهم الكمية اللي غتكفيني. غندير ليه شوية الزيت ديال الرومية، بنتي الصراحة خاص ما كتاكلش بزاف، وغادي دهنتها شوية بالزيت باش ما يتلصقش ليا. شوية ديال الزيت، غنزيد مازال واحد شوية. غندير غير شوية ديال الماء تنشوف. في الاول كندير غير شوية ديال الماء باش ما يتعجن ليا ولا يتكور. صافي دابا غنديرو في الكسكاس ديالي وغنمشي نديرو في الفرن الاولى. ها هي البنات الفرن الاولى تفارت لينا، ها هي تفورات، غنهزوها دابا. هي غنبقاو غنخويها هذيك غير بنتي، غنخويها وغندير ليها الماء بوحدو. هذه دابا غندير لها غير الماء بوحدو وغنديرها ثاني تفور. ها هي دابا الثانية تفورات ليا، غندير ليها الماء ديال الملحة، غندير ليها الماء ديال الملحة وغنمشي غادي نخوي هادو غنخويهم في القدرة، غنخويهم في القدرة مطيشه والقرعه وسميتو وهذا الفول شوية ديال الجلبانه، غنخويهم دابا في القدرة باش ما بين ندير هذا الماء والملحه وشوية ديال الزيت البلدية باش يفوروا. صافي هذه هي اخر تفويره، هذه ملي غندير الماء والملحه والزيت البلدية لهذا، هذه هي اخر تفويره. انا البنات مشيت خويت مطيشه وسميتو خويتها في القدرة ديالي، وغندير واحد النص ديال ضمه البنه، هذه غندير فيها النص ديالها، اللي بغات ديرها ديرها، المهم انا كنديرها كتعجبني سميتو كنديرها. غنديرو دابا الزيت حيت درت ليه الماء ديال الملحة. صافي هذه هي الثالثة، غنديرها دابا باش تفور صافي باش نوجد. ها هو دابا البنات غنسقيه ونقادو ان شاء الله نتلاقاو. ها هو الكسكسو ديالنا البنات وجد، ونتمنى يعجبكم وما نكونش طولت عليكم. واللي باقي ما اشتركش في القناة ديالي تشترك او تضغط على زر abonner والضغط على داك الجرس الصغير باش يوصلها كل جديد ان شاء الله. وما تنساوش تبارطاجيو la vidéo الى عجبكم، ونتمنى تكونوا كاملات بخير وعلى خير يا ربي. يلا بسلامه عليكم.